السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله، شكر لله. اليوم ان شاء الله غنوريكم الطريقه ديال رقاد الحامض، الطريقه اللي كنديرها انا نديروها غنستافدو منها ان شاء الله كلنا. غنشد الحامض ونقطعو مغسول الحامض على حق طريقو. هادشي بلاتي كندير ليه الجلده ديالو من تحت هكا، كنخليوه بالحصى ديالو وكلشي ما كنحيدوش. الحامض كاين موجود الحمد لله، يستافد منه كلشي. هادي كرجة والجنة بسم الله. غنديرو 4 المعالق ديال الملحه، 4 ولا 5 اللي يعجبكم. اللي بغا دير 5 دير، بغا دير 4. هو ما غيد الملحه ما كتخسرش. نديرو المقدار ديال الماء اللي غيكفينا. علاش انا درت الحامض هكا؟ درت فيه الماء. كاينه طريقه اخرى ما كديريش فيه الماء، كيطلق فيه الماء ديالو، ولكن هذا الحامض درت فيه الماء. مربانه تجيبي الدجاج وتبغي تغسليه وما يكونش عندك الحامض في الدار، تخوي من هذا الماء وغديري شويه زيت دابا بحال هكا من الفوق، وغديري قرعه تكون محكمه بحال هذه. مربانه تجيبي الدجاج وتبغي تغسليه، تخوي من هذا الماء، تغسلي به الدجاج وتعاودي تزيدي الماء وتزيدي قريصه ديال الملح. حيت الملح كتدخل لينا بالاولى صافي كتبقى خدامه. يلا اختي، السلام عليكم. ان شاء الله هذه هي الطريقه ديال هذه هي الطريقه ديال السجل ديال الطريقه ديال هذا الحامض.